شو جايبك؟ دائما بيطلع لك بدل بهار، ما هيك؟ شو يعني هلا؟ ما في تفضلي؟ تفضلي، بس بهار جاي الساعة 12. بعرف كل شيء عن اختي. الشغلة مو سر كمان. حابة انهي هي الشغلة. لازم نعيش حياة مختلفة. شلون مختلفة؟ تكون بسيطة وصادقة ومعي ابني وبدون حب. يعني جنكيز راح على الفاضي؟ لا، جنكيز ما راح على محل ما بيستاهله، صدقني. شو راح يصير بالفندق؟ رح وقف الشغل، كل شي مرهوم بدي استرجعه، خلص مشي الحال. ما بدي شغل الفندق معك. بس هذا كان حلمك. هلأ مو هيك، هلأ حلمي اني ربي ابني مثل الناس، وربي حالي مثل الناس، وعيش بنظافة. شو يعني خايفة اني خربك؟ إيزيل انت ذكي كتير، ما عم بفهم شلون ما لقطتها. مو انت يلي بتخربني، انا بخربك، انا بخربك. ما في رجال دخلت بحياته الا وخربت له اياها. اطلع على جنكيز، انت مثله لقدام، فهمني. يعني عم تحميني؟ عم بحمي حالي، انا ما في رجال بيهمني كل هالقد. وعمر ما كان يهمك. بترجاك لا تجيب سيرة عمر، اتركه يخلص من سيرتنا كلها بعد ما مات. شو كان بيختلف هو عن بقية الرجال؟ عمر كان ناعم كتير، وكان كل شي بالحياة تبعنا قاسي. قلتك نحن رح نوقع، ما هيك؟ أنا كنت متعودة إني أوقع دايما إيزيل. عمر بالمحل اللي كنت أوقع فيه كان هو الحلم الناعم. يعني ما مثلي؟ أنا ما بعرف شو أنت، بس بدي أترك. بس لسه ما صرنا مع بعض عيشة. صرنا وعشنا حالة بتطير العقل. بتعرف أنت شو اللي عملته؟ أنا تركت حالي بشي محل قبل كم سنة وشردت ورحت. أنت اللي رجعتني لحالي، قلت لي شو صاير معك. من لحظتها لقيت حالي حبيتك. ولهيك بدي روح. وهلا شو؟ هلا وقت تخافي من المستقبل؟ يمكن ما أكون محل عمر. ما بتقدر، لأني ما بسمح لك. أنت ملعونة شي عايشة؟ لما بتحبي واحد بتكوني عم تخططي إنك تقتليه بالآخر؟ إيه بس بالحقيقة عم بقتله عن قصد. أنا ماني ملعونة، أنا هي حقيقتي. اقتليني، جربي تقتليني، يمكن أنا اللي أطلع من خرجك. Yani aşk böyle mi? إلا ما حدا يموت أنا باخدك من أختي بهار. ليش لحتى يصير هيك؟ هلا عم تهربي؟ أنت مثل أبوكي. بعدين شو بده يصير؟ لما بتشوفي حدا تاني شو بده يصير معك؟ ها؟ ها؟ لهيك أنا صار بدي روح بقى. أنا ما عاد بدي أشوف عمر، ما عاد بدي أشوفه. عن شو عم تحكي؟ وقت المحكمة يلي شفته هنيك عمر مو جنكيز. بدي اخلص من هالكابوس بقى يا إيزيل، بدي اخلص، خلص ما عاد بدي اياه، بدي اياه يطلع ويروح. بهار. عم قلك اتركني. لك شوفي شو صاير. عم قلك بعد بهار وقفي شوي. ما بكفيك اللي عملته؟ بعد هيك خلص لا تقرب. خدني من هون، خدني من هون. بهار أرجوك. لك بعد عنا، بعد، لا ما تقرب منا، لا ما بعد شوي. روح. الله يخليك علي. خلص روقي بهار، روقي روقي. خلص خلص خلص، روقي روقي. أنا شو سويت؟ ولك شو سويت؟ شو سويت يا غبي؟ ما بتقدروا تخبوا الحقيقة، انتبهوا منيح.